السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد الفيديو ان شاء الله غنحاولو نشوفو اول حاجة كونفيغراسيون ديال الباز دو دوني، نكريو لو موديل لي فيشي دو ميغراسيون، ونكريو لو كونترولر ديالنا، ونشوفو لي ريت اللي غنخدمو بيهم، ونكزيكوتو لو فيشي دو ميغراسيون على بركة الله. اول حاجة غنكونفيغوريو لابليكاسيون ديالنا مع لا باز دو دوني. كيما قلت لكم كنمشيو للفيشي في تنمشيو لا زون ديال لا باز دو دوني ديال الكونيكسيون ديال لا باز دو دوني، تنجي للدي بي داتابيس، تنعطي السميه ديال لا باز دو دوني ديالي كراد، يوزر نيم تنعطي اليوزر نيم ديالي والباسورد فلوس. من بعد ما نكري هاد لي تخوا لين هادي، اول حاجه غادي ندير هي نمشي نكري اون باز دو دوني بهاد السميه اللي عطيت. انا جي ديجا كرييت لا باز دو دوني، ما عليكم نتوما الا تكريوها عاد باش تكملوا معايا. وبالنسبه لهاد لي دو لين يوزر نيم اي لو باسورد، هنا ديبون على حساب لا ماشين ديالكم او لو سيرفر باش خدامين. بالنسبه لي انا عاطيني روت. بالنسبه لكم عاطيكم اكثريتكم يوزر نيم هو روت، والباسورد تيكون فيد، يعني غتخليوها فيد هكا. بالنسبه لي روت دونك نخليها انا. ثاني حاجه كما قلت لكم غنكريو هو لو فيشي دو موديل ديالنا اي لو فيشي باردون اي لو فيشي ديال ميغراسيون. نشوفوا واحد الطريقه باش اننا نكريوهم بجوج في دقه واحده، وغنديرو هاد لا كوموند بي اش بي artisan make موديل، تعطيو السميه ديال الموديل ديالنا وتنتبعوها تيري ام. انا نشرح لكم هاد تيري ام. مثلا الا خلينا بحال هكا وكليكينا في اونطري، غنلقاوه اوتوماتيكمون كري لنا واحد لو موديل سميتو ايتم. زدناه تيري ام، غادي يكري لنا لو موديل ايتم، وغزيدنا معاه اوسي ان فيشي دو ميغراسيون ديال هاد لا طابل ايتم. فوالا، من بعد ندير تيري ام، نبريكو في اونطري. تري بيان، تلقاو هنا عطانا دو فيشي دو ميساج باردون. الميساج الاول موديل كرييتد، وهنا تيقول لنا بلي الفيشي دو ميغراسيون تا هو راه تكريا. فوالا باش نشوفو هاد لي دو فيشي هادو. اول حاجه الموديل ديالنا تنشوفوه في دوسي اب. فوالا تري بيان، ها هو لو فيشي ايتم ديالنا، ها هو تكريا. ثاني حاجه نشوفو لو فيشي دو ميغراسيون، تنمشيو للداتابيز ميغراسيون وتلقاو لو فيشي دو ميغراسيون ديالنا. تري بيان، هما لي دو فيشي تكريو مزيان. كي قلت لكم لي فيشي دو ميغراسيون هو اللي تيحدد لنا لي زاتريبي اللي غيكون عندنا في لاطابل ديالنا في او نيفو ديال لا باز دو دوني. هنا باغ ديفون تيعطيك واحد لو فيشي اوتو انكريمنت، واحد لاتريبيو سميتو اي دي اوتو انكريمنت اي بريماري كي. هنا تيعطينا تايم ستامبس. هنا اوتو، هنا باغ ديفو تيعطينا دو دو شون في لاطابل في الباز دو دوني ديالنا. الاولى سميتها كرييتد ات، الثانيه سميتها updated at. فوالا حنا هنا غادي نزيدو لي شون اللي بغينا نزيدو في لاطابل ديالنا. table string دو تيب string اللي غنسميوه title، ونزيدو واحد لو شون دو تيب text اللي غيكون سميتو description. très bien. فوالا تنظن صافي، هذا هي لاطابل ديالنا غادي تكون فيها هاد لي شون id title description و created at و updated at. très bien. من بعد ما كرينا هاد لو فيشي دو ميغراسيون، تتاكدوا بلي هاد لي شون راه هما اللي بغيتو نتوما. ما علينا دابا الا نيكزيكوتيو هاد لو فيشي هذا باش يكري لنا لاطابل ديالنا في لاباز دو دوني. باش نديرو هاد الخدمه هادي تنرجعو للتيرمينال بي اش بي artisan migrate tout simplement. فوالا تنجيو لاباز دو دوني ديالنا، تنديرو ها هي لاطابل سميتها ايتمز، كيف ما قلنا لو اي دي تايتل ديسكريبسيون created at و updated at. نشوفو لا ستركتور. id تيكون دو تيب int هو البريماري كي، تايتل دو تيب فارشار كيف ما قلنا string، و description دو تيب text كيف ما كتبنا في الفيشي دو ميغراسيون، و created at و updated at كيف ما قلنا بالضبط. بقى لينا دابا نكريو لو فيشي ديال لو كونترولر ديالنا. كذلك غنرجعو للتيرمينال وغنكتبو PHP artisan make controller، و تنعطيو السميه ديال لو كونترولر ديالنا. هنا كونفونسيون تدير السميه ديال لاطابل ديالك وكتزيد لها كونترولر. تري بيان. حد هنا
هاد لا كوموند تكفيني باش انني نكريي ان كونترولور سامبل اللي غيكون فيد ما تكون فيه حتى شي فونكسيون اولا حتى شي ميثود. هنا غادي نزيدو لي ميثود. بغيتي ان مثلا لو كونترولور ديالك يكونوا فيه داك لي فونكسيون دو باز، لا سيناتور ديال لي فونكسيون دو باز كنزيدو دو تيغي ريسورس، نكليكو في اونطري، نفتحو لو كونترولور ديالنا ونشوفو شنو جابلنا معاه. مزيان. اش تي تي بي كيقول لنا اب باش نلقاو لي فيشي اللي تيكون فيه لو كونترولور ديالنا اب http controllers. فوالا ها ايتم كونترولرز. ها فاش درنا لي تيغي ريسورس عطانا هاد لي فونكسيون دو باس، تعطينا هنا 7 فونكسيون. مازال غنشوفو لي ديتاي بوغ شاك فونكسيون كيفاش تتصلح. فوالا حنا من بعد ما كرينا لي فيشي دو كونترولر ديالنا نشوفو دابا لي روت اللي هي اخر حاجه في هاد الفيديو هي لي روت. تمشيو دوسي روت ويب، تكتبو روت ريسورس، نتوما تفهموا علاش درت هاد الريسورس. هنا تستطيع شنو غيكون عندك في اليو ال، يعني هاد الكونترولر فين تيتحكم لك، وتنعطيو السميه ديال الكونترولر ايتم كونترولر بوان فيرغول. نزولو هاد لا لين قبل باش تشوفو واحد الحاجه، نفتحو نشوفو لا ليست ديال لي روت اللي عندنا باش نديروها PHP artisan root list. فوالا حد هنا راني مزول داك لا لين ديال الريسورس. اشنو عطاني بلي عندي دو روت، وحده اي بي اي ما عندنا ما نديرو بها حتى من بعد نشوفوها، اللي عندي في الميدل وير ويب عندي بحال وحده اللي هي سلاش فيد، يعني السميه ديالها وبس ما كاينش شي حاجه من بعد فاش غنكتب انايا هاد لا لين هادي شنو غيطرا. فوالا نفتح لو فيشي ديال لو كونترولر باش تقارنوا معايا. لاحظتو هنايا قلت لكم عندي سبعة لي فونكسيون، وغادي تلقى هنا سبعة ديال لي روت. غتلقى اوتوماتيكمون اش تيدير تيلي بوغ شاك اكسيون اولا بوغ شاك فونكسيون كيكون عندها اون روت اللي خاصه بها. باغ اكزومبل لاندكس ها هي، هو هاد لالين الثاني. ها هو مثلا لي ميثود الجيتس يعني كتفتح لي زانفورماسيون بحال جيتس. اليو ار ديالها ايتمز يعني سلاش اليو ار ال سلاش ايتمز. لو نيم ديالها باش تعيط هاد الروت هو items.index، ولا فونكسيون اللي كتحكم لنا في هاد الروت هي لا فونكسيون index. تلاحظوا بلي راه باش تيسهل عليك الخدمه تلقى السميه لو نيم ديال الروت index، السميه ديال لا فونكسيون حتى هي index. نشوفوا اكزامبل ثاني create. لو ميثود ديالها create items اليو ار ال ديالها هو items/create items.create ارباس كريت، يعني كتمشي لنا كامله بنفس السميه د لا فونكسيون باش ما تتلفش. كيف ما كتلاحظوا هنا راه ايتمز نتوما تتحكموا في هادي كيف ما شفتوني انا كتبت في الويب سلاش ايتم، ممكن تكتبوا نتوما اللي بغيتو. اش كتعني هاد سلاش ايتم؟ يعني انني باش نتحكم في لاطابل ديالي كندوز ناكسي لهاد سلاش ايتمز بحال هكا. فوالا عطاني لو فيد حيت حاليا مازال ما كتبت حتى شي حاجه في هاد لو فيد. فوالا هادشي هذا اللي عندنا في هاد الفيديو هذا، نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نكملوا لابليكاسيون. السلام عليكم.